بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين عليه أفضل الصلاة والسلام. البنات، اليوم جبت لكم تعمار جلابة التنبات كما بعض الناس يقولوا له. عندي حل groupe، قلت لكم كاين راني حل groupe داخله فيه، كاين بزاف اللي تحوس تقول لك التنبات كذا التنبات. انا راني غادي نبدي لكم ان شاء الله من جديد، ما بدي من الاول، عفوا، غادي نبدي لكم من الاول. غادي نوريكم العفسة هذه parce que هذه خفيفه، كاين اللي بزاف بغاو يخدموها. هو هذا الوسطاني البنات تاع الجلابه. شوفوا البنات، هذا هاي القلمونه منا عندنا هذا. نبدو على بركة الله. بالنسبة اللي نخدمو بها البنات، هذاك اسمو، هذيك اسمها الدربوكه. شوفوا البنات كيفاش دايرة، كل واحد كيفاش يقولها. هذيك اسمها، حنا عندنا نقولها الدربوكه. وهادو الطروادي البنات، ها هادي كاين اللي تجي كبيرة وكاين اللي تجي صغيرة، وكاين كل وحده والشكل تاعها. نتمنى تكون بينت لكم. ها هادي نبدو على بركة الله. نديرو زوج طروادي ونعاود نديرو دربوكه. نجيو من الجهة الفوقانيه هكذا ونعمروها. كي تروحي لهنا عينك هي ميزانك، تخلي حال مسافة شوية ماشي بزاف باش الدربوكه شغل ما يجيش باين فيها الخيط. ونروحو هكذا، même الخيط كشغل كي تخدميه ما يبقاش يبان. ولا هنا كيما هاد البلاصة، دوك من بعد نوريكم تحتها في البلاصة اللي ما يجيش يبان فيها الخيط من تحت. نعمروها هكا في الابره البنات، ها هو هادي. ونروحو فين ضربنا الابره الاولى، هادي ما نبعدوش بزاف، نروحو هنايا ما نبعدوش بزاف، ونقعدو toujours على الخط على الخياطة نتمشاو. الغرض تاعنا هي ندرقو الخياطة فاش يجينا الخدمة عمود مستقيم هكذا. عاود الله يسهل، سمحوا لي. نعاود نزيد واحدة اخرى البنات. المسافة عينك هي ميزانك هكذا. عينك هي ميزانك هكذا. هو ماشي واعر بزاف وما يشدش اليد، ما يشدش كامل اليد. نعاود معكم واحدة اخرى. نجيبو الدربوكه، قلت لكم البنات نشدوها كي نديروهم على خط واحد، كيما نديرو الاولى نكملو عليها. ومن الاحسن تجي الدربوكه تشوف لتحت خير هكذا. من هنا البنات معليش تلاقى الخيط من تحت ما يهمش parce que دارقه، بصح كي نجيو في الجلال ولا هذا ولا الفوق في القلمونه خصنا ندرقو الخيط نتاعنا هكذا. ونروحو غير قريبه parce que هذه صغيرة باش الخيط ما يجيش يبان من الفوق. شغل نتيا تعرفي المسافة اللي تعاود تولي تخرجي فيها الابره لتحت. شوف مادامك المبتدئات، toujours نحكي عن المبتدئات، كي تكوني تخدموا الخيط جبدوه مليح، عاودوا جبدوا الجلابه باش ما يبقالكمش الانكماشات. نتمنى يكون شرحي باين. وعدتكم انا النهار الاول كي درت الفيديو الاول، وعدتكم قلت لكم الحاجة اللي نعرفها نوريها لكم في سبيل الله، والله ما ندرك عليكم حاجة، والحاجة اللي نخدمها نوريها لكم. انت نعاود نديرو دربوكه ونوريكم عاود نهار واحد اخر ان شاء الله بحول الله، فيديو واحد اخر كيفاش نخدمو بالطرف. الدار البنات، ماشي راها وجدتني دروك عندي، بصح فين راها توجدني ان شاء الله نجيبها معاكم. هكذا باش ما يجيكمش الفيديو البنات طويل. هكذا غادي نكمل هذا ونعاود نوريكم كيفاش نخدموا الجلال وكيفاش نخدموا اليدين. جينا البنات les manches، انا شوفوا العفسة اللي نبدي بيها parce que هذه هنا عندنا تاع الخياطة البنات. شوفوا انا نحب ندخل لهنا في الوسط منا ونخرج الابره هنا الفوق هكا هكا باش العقدة تجينا لداخل. شوفوا العقدة كي تجينا لداخل، شوف شفتوا العقدة جاتنا لداخل، ما جاتناش même منا ما جاتش. هاهوتي بدو على بركة الله. نديرو هكذا عفوا هكذا. ونزيرو باش تجي مزيره، même الخيط ما يجيش يبان. نزيدو واحدة اخرى هكذا. نتمنى يكون يبان لكم البنات. اللي ما فهمتش مرحبا وسهلا، نعاود لها ماشي مشكل. عاودي نعاود نديرو الدربوكه البنات. غادي نديرها تشوف هكذا، غادي نديرها تشوف هكذا. كي نجيو للمنتصف لهنا نعاود نردها تشوف هكذا باش تجي شابه. دوك نفهمكم. دربوكه درتها تشوف هاكا، شفتوا جات تشوف هاكا. هذه التالية البنات، نخطا وصلنا للوسط هكذا. لهنا نعاود نبدل، normalement نردهم يشوفوا هكا باش يجو شابين. كاينه حل عفسه تاني واحدة اخرى نوريها لكم البنات، اكد toujours على المبتدئات. شوفوا البنات، الخيط لهنا كامل راه باين معانا. ها كي تروحي تضربي ضربي هكذا هكذا وديري صبعك من التحت باش تحسي بيها بلي راها غير في الجهة الفوقانيه. ها شوف، عفوا خرجت. شفتوا؟ نعاود نروحو لهنا ونخرجو هكا. شوف خدمتنا كي تجي نقية وشابه. دروك البنات نعمروها من الجهة الكبيرة باش يعاود يجيو يشوفوا هكا. شوفوا خدمتنا كي جات نقية وشابه، خيط كاع ما باينش معانا. ونزيرو باش الخيط ما يجيش باين من الفوق. كي يدك تتعود على الخدمة تبقاي هي بلا ما تبقاي تركبي من تحت بلا حتى عيطه، صوالح ما تبقايش ديريهم غير من الضربة الاولى. كي تكوني عادة بديع حسن العون ماشي سهلة، mais كي تعودي يدك على الخدمة c'est bon ça y est. Chaque fois هادي دورنا هنايا نفيريفو مليح بلي راها نيشان. نعاود نديرو الدربوكه تاعنا. ما بغيتش نبدلكم بالورده بال cassé، parce que ال cassé شوية خدمته واعرة خصو شرح مليح. بغيت نبديكم قبل بهادو الحمد لله، ومن بعد نروحو له دربوكا. Toujours نبقاو نديروها تشوف هكذا. هكا c'est bon. نحاولوا هنا نديرو زوج باش نكملو. ولا هنا البنات ماذا بكم تخليو حق العطفه، حق العطفه هنايا هاودي شو راها عندنا. غادي ندير وحده تاليه هكذا. عاودي كملنا البنات، اسمحوا لي شوفوا الشكل النهائي كي جات معنا. شوفوا من التحت. الخيط كامل ما باينش. لهنا نديرو عقدة النهاية. انا الامانة ندير 3 خطرات هكذا، 2 خطرات، والثالثة نضربها في القماش، نخرج هكذا، نعاود ندخلها في الخيط ونجبد هكذا، تجي مزيرة. نروحوا البنات للكتاف. نبدو منا من الكتف. لا ها هو ديال الكتف تاعنا البنات. تحبي تبدي من هي تحبي تبدي منا غير كيف كيف، mais انا نبغي نبدي منا البنات باش نديرو هكا ال trois D هنايا، باش جينا هنايا trois D وهنا trois D، هما نتوالا في الكتف وجو شابين. هنا شوفوا البنات، تجيو لهنايا هكذا، تخرجوا الخياطة غير الغاية، تدخلوا منا، تتمشاو مع الخياطة وحرزوا تكبدوا منا ومنا، هكا تدخلوا هكا هكا، وخلوا الإبرة تلعب لداخل، ومن بعد خرجوها هكا، وعندكم تقبضوا منا ولا منا، ها هكذا. الدربوكه ديروها تشوف لتحت هاك، كي تعاود تجيو طالعين منا عاود ديروها العكس باش كامل الدرابك يجيو يشوفوا لتحت هكذا. نتمنى يكون يبان لكم. هكذا هيدا ونشبدو مع بعض. هيدا نكمل البنات كامل الكتف، نعاود نوريكم الجلال كيفاش نديرو. ها هو جينا البنات لهنا الجلال، لهنا عندنا la fente الفرقة البنات في الجنب ماشي في الوسط. سمحوا لي نوريكم. هذا هو الوسط عندنا، ها هو ديال الوسط عندنا، هذا هو الوسط. هذا الرشمه عندنا هنا في الجنب. خدمت هذه، خدمت هذه البنات. نعاود نوريكم لهنايا. نخدمهم كما اللي خدمنا اليدين، خدمنا الوسط. شوفوا البنات، انا هنايا حبيت نديكوريها، جيت درت الدربوكه تشوف الفوقه هكا، ونعاود نولي نرجع منه نمشي هكذا تولي تشوف لتحت هكذا. هكذا. كما قلت لكم هذه صغيرة، نديرو غرزه صغيرة باش تجي نيشان. ها هادي هكا، نعاود نديرو الدربوكه برك. الخيط البنات زيروه باش ما يبقاش يبان. نكمل نوريكم الشكل النهائي البنات. هاودي كملت، شوفوا القلمونه البنات كيفاش خرجت شابه. واللي ما فهمتش البنات مرحبا بكم، نعاود لكم ماشي مشكل. هاودي شوفوا la manche كيفاش خرجت. شوفوا علاش قلت لكم normalement علاه نديروهم هكاك. شوفوا البنات كي تجي تشوفي منا تشوفيهم يشوفوا هكذا، كي تقلبي هكا يعاودوا يولوا يشوفوا هكذا. دربوكه البنات، روحوا للجلال. عاودي البنات شوفوا كيفاش خرج حبه حبه البنات. نوريكم كامل الخطوات، واللي ما عرفتش كاش حاجة مرحبا وسهلا بها. ما تنساونيش البنات abonnez لي الفيديو و j'aime لي باش يوصل لاكبر مشاهده البنات. ما تنساونيش بدعاكم، والسلام عليكم.